من اليوم وبعد هذا الفيديو impossible راح تزيدي تشري بركوكس من برا. يوجد في نص ساعة ودرت به واحد البركوكس بالتعمار الوعده. تسحقي 3 مغارف تاع طعام اللي نشمخوهم بالماء والملح، نخليوهم يرتاحوا 3 دقائق، وتقدري تحكمي في الحجم تاع البركوكس، قد ما شمختي الحبة تاع طعام قد ما يجيك كبير. والباقي بزاف ساهل، نبداو نزيدو الماء، من بعد نزيدو الدقيق رطب، نزيدو الماء، من بعد نزيدو الدقيق رطب، ونفتلو بصبعتين تاع يدينا. وكي تشوفي الحجم تاع البركوكس عجبك تصفية ونزيدو له الفرينة باش يجينا bien مدور. نعاود نصيرو une deuxième fois ونحطو ينشف. اذا نويتو تخبوه لازم تفوروه قبل، sinon تقدروا تستعملوه le jour même. وبالنسبة للبركوكس تاع التعمار يجي مغاير شوية على اللي نديروه حنا في العاصمة. نقليو الدجاج مع الخضرة، نزيدو الطوماطيش والحشيش مع شوية نعناع، نديرو طوماطيش تاع الباطا و les épices اللي تلقاوهم مكتوبين من تحت، وانا درت جومبو اللي نطيبو انا في الدار. نمرق بالماء سخون ونروح ندير الدرسه اللي فيها الثوم والحشيش وشوية راس الحانوت مع الزيت، نرحيها. وهاد الدرسه راح نستعمل نصها في la viande hachée اللي نديرلو البصل، المعدنوس، السمن و la chapelure، نكسرلو حبه بيض، الملح وفلفل الكحل، نعجنو très bien ونشكلو un boudin. نزير مليح ال boudin، نغلقو من les deux côtés ونتقبو هكذا بيدي. واش بقى نزيدو للبركوكس هذاك ونرمدو bien بين يديا. وبعد ما يطيب الدجاج نحيه ونزيد les boudins تاع viande hachée، كي يطيبو نعاود نحيهم، نحي الزرارع ونرحيه très bien. وهنايا زدت شوية حشيش en poudre، النعناع وشوية بابريكا، خلطتهم، ارميت الحميصه والبركوكس هذاك، زدت الفلفل وخليته يطيب غير 10 دقائق. بعدها سربيتو وديكوريتو كيما راكم تشوفوا.